السلام عليكم يا جماعة الخير، تبارك الله عليكم، كلشي مزيان، كلشي بخير. هاد المرة طوقا لي أول نهورة ديال 2006 طوكر لي واحد باراشوكي متشقشق مرة. هاتي الا كتشوف متشقشق، عرفتي شي صباغة شي خدمة فيه، لا إله إلا الله والسلام. ولكن غادي نصلحوه. عقلوا على هاد الباراشوكي، هاتوما عقلوا على هاد الباراشوكي مزيان. الخدمة كتطلب. السلام عليكم وهاد الجماعة، تبارك الله عليكم، هانتوما شهدوا ها الخدمة كيفاش كتبقى باش كتبدا. هذا كما كتشوفوا باراشوكي كان مثالي مرة. دابا اللي غادي نعملو، غادي نعمرو مواطع اللي غادي نشارجو مواطع اللي يعني مكرفسين بحال دابا هذا، فهمتي؟ بحال هنايا يعني كاين الخوا، كاين شي دقيقات. المهم هانتوما عاد تشوفوا ماسيه البلاستيك هي هذه، ها هي هذه احسن ماسيه. علاش؟ اول حاجة لان الماسيه يعني الباراشوكي ما كيتهرسش، يعني كي flexible. ها انتم شارجيه فينا، وهاد الماسيه هي grise، فهمتي؟ ديال RM. شرجيه خفيفة، يعني دابا واحد شوية غادي تكون يابسة وغادي نحكوها. ملي غادي تسحك غادي نعملوا لها filler باش يبقى باراشوكي فاعل فاعل نظيف. المهم كما كتلاحظوا غادي نعمل واحد اللقطة ملي نكونوا كنصبغوه ان شاء الله. هذا عجين توستوراو كحل، وهذا باللون ديال الطوموبيل. اذا تبارك الله عليكم. و